السلام عليكم ليكيب، صحة فطوركم. اليوم كانت لا دوزيام جورني تاع لا ليغ دي شامبيون لي ماتش روتور، ليفربول كونتر ريال مدريد و بيان سور دورتموند كونتر سيتي. على بالكم حنا شفناها شكون اللي كنا نشوفو. المهم تبعنا سيتي باسكو كاين الجيريا تاعنا كيما محرز، كيما يعيطولو لي سيبورتور تاع سيتي، كالكو سيبورتور تاع سيتي محرزينيو، حنا نعيطولو محرز تو ساك باسكو ما يشبه حتى واحد. فوالا الماتش كيما على بالكم كمل 2-1 سيتي في دورتموند. ما فيها نقول لكم لا ستاتيستيك لا والو. محرز هو اللي كالي ديريكت، محرز هو اللي كالي فيها سيتي، صافا ماركا بيت تاع بينو. كاليفيكاسيون لا بروميير دومي فينال تاعو في لا ليغ دي شامبيون مزيه هاد الخطره. غوارديولا إلا با بوغي فين شايفين غوارديولا دائما يلحق كار دو فينال يدخل لك اون ايكيب افيك اون تاكتيك اللي ما نفهمو فيها والو، ميم هو يلبوغ. شكيتو هاي سي الميور ترينر قلتها لكم دو موند، مي خطرات يلبوغ حتى ميسنا لاباس. فوالا الماتش في روحو بدا كيما لالي. بروميير ميطون بروميير كاردور دورتموند تما يزون ميتريزي، كانوا يلعبوا هما لي سيطروا على الماتش حتى البيت لا 15 مينوت. هذاك بيلينغهام سي ان اونغلي اون بلوس بيلينغهام هذاك سي ان اونغلي. ومن بعد بشويه السيتي عاودت فاقوا، وقيلا رمضان مع رمضان كلشي محرز صايم الى صايم كلشي هذاك، وبدات تخدم لهم، فاقوا مع بداو يدوروا عليهم وبداو يبوزيو في الماتش. دو فاسون حتى لا فان تاع لا بروميير ميطون هما كاين ان بو بلوس دا تسمى بوسيسيون دو بالون للسيتي مع بلوس دو تير، مي بون السكور دخل 1-0 لدورتموند. دوزيام ميطون كذلك سيتي دخلت معوله، لاطاك ويدوروا البالون، وعلى بالك ليكيب كي يكون عندها البالون وتدور ليكيب الاخرى تبدا تعيا. كون كملوا هكذاك ولا كانوا رايحين يماركيو حتى اللي دار الغلطه هذاك في لا 55 مينوت، دار غلطه تاع بينو. شكون حنا كاع كان الناس كاع كتقول سيرمون دو بروين، باسكو دو بروين هو اللي تيري 6 متر، هو اللي تيري لي كوفرون، هو اللي تيري لي كورنر، هو دو بروين. بصح الخطره محرز داها، ما نكذبش عليكم انا خفت، قلت يا ربي ما يتيريش، باسكو على بالكم بلا رطا سير هو لا فوت تاعو، هو هكذاك وماركا وكاليفيهم صافا، هو اللي كاليفيا ليكيب تاعو لا دومي فينال. حب من حب، كره من كره، صافا هو البوغوس، نقولها لكم هو البوغوس فيهم. فوالا المهم بون ابري فوالا ان تي بو بلو نولو نهضرو سيريو. مع السيتي راه تما جيري سون ماتش، كانوا يلعبوا بلوز اليز باسكو شويه كانوا مقلقين كي كانت رابحه دورتموند كان كاليفي، ومن بعد بداو يلعبوا نورمال. حتى فودن هذاك ابن عمي اخويا وحدو ماركا لو دوزيام بيت على 75 مينوت، ومن بعد دورتموند حطوا السلاح. فوالا الماتش كمل 2-1 سيتي لوجيك. بور لا بروميير فوا محرز كيما قلت لكم يلعب لا دومي فينال تاع لا ليغ دي شامبيون. وصل لها ديجا العام كيما العام اللي فات، وصلها مع مين كان مع ليستر، ما وصلهاش، وصل للكار دو فينال. دائما يحبس الكار دو فينال، هاد الخطره سي سا بروميير دومي فينال، ان شاء الله يروحوا لا فينال. واش كاين بي اس جي، والبي اس جي ماشي كيب ساهله، هما تاني تسمى نجمو نقولو سي ان غران كلوب هادو تاع لي 10 ديرنيير زاني. دائما il est qualifié, enfin quelques années un petit peu moins كانوا في الhuitième de finale، mais العام اللي فات فينال، والسنه راهم دومي فينال، تسمى داروا دومي فينال دو سويت. سي اون ايكيب اللي تنجم تخاف منها، تسمى والماتش يكون شكيتو الماتش يكون سخون مع لي جون ستار اللي عندهم امبابي واسمو البرازيلي نيمار بون، والجهه الاخرى كيما الساحه محرز بون ما نقولوش لي جون، الو محرز دو بروين كيما فودن وكاع. هذا ما كان خالتي فودن هذا انا شكيته، هو السيد كمل الماتش راح لالوند يحكي معاه كيما في لالي كيما في الروتور،
ومور الماتش الى تويتي دار ان تويت لامبابي وقيلا هو ويريكريتي لغوارديولا اللاعب الجاي. ايماجينيو. هذه هي. زيدو محرز داروا معاه ان انترفيو، قالوا سي ان ماتش سبيسيال لي انا مع البي اس جي باسكو هو الي تما كبر في لا ريجيون باريزيان وراه جاي يلعب كونتر البي اس جي. بسيرمون ملي كان صغير كان يحلم به يلعب مع البي اس جي، مي بون دا طريق واحده اخرى ودركا يجي ويعطيهم. دوزيام دومي في كارل راني نهضر على الدومي تالمون راني فرحان بلي محرز طلع لا دومي فينال. دوزيام كار دو فينال تاني ماتش تاع ريال مدريد مع ليفربول. ريال مدريد كاليفاو باسكو داروا ماتش نول. ليفربول بون لا كاليفيكاسيون راحت لهم في لالي خسروا 3-1. بار كونطخ بون ما شفتش الماتش غير ريزومي. راحت لهم تاني في بروميير ميطون كانوا ناجمين يماركو، مي بون كازيميرو وليكيب تاعو شدوا ولعبوا بيان وكاليفاو. دوكو الريال تلعب مع تشيلسي وبي اس جي مع سيتي. هذا ما كان خاوتي واش نقول لكم. راكم بون راكم على بالكم انا نسيبورتي ارسنال بصح ما يكون كاين لي زالجيريان تبع فوالا ما ندبش عليكم انا شوي شوفان كيما كاع لي زالجيريان. اخوت بالك ان شاء الله ان شاء الله ارسنال غدوه تكاليفي فوالا مع ليكيب اللي عندنا بصح توجور مع لي غونرز. خاوتي تهلاو في رواحكم حتى لا بروشين فيديو ونقول لكم تبقاو على خير وان شاء الله صحه سحوركم وبيانتو.